Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous avons étudié la leçon de présentation d'un fait ou d'une idée. تقديم حقيقة أو فكرة. Bon, l'objectif de cette leçon هو présenter un fait, une idée. الهدف ديال هاد الدرس هو أنك تقدم حقيقة أو فكرة. غادي ندوز دابا للسوبر تاع هذا قال هاد لو garçon. Qu'est-ce que tu regardes؟ قال شنو كتشوفي او شنو ماذا تشاهدين؟ قالت له هي c'est un documentaire émouvant. انه وثائقي متحرك. وثائقي متحرك حنا كيف ما كنقولوا له رسوم متحركه، ولكن بالفرنسي كيبين لنا بلي ان هذا وثائقي متحرك. غادي ندوزو دابا للصوره الثانيه ليلستراسيون 2. ابروبو دو كوا قالها حول ماذا او علاش، شنو هو الموضوع ديال الوثائق المتحرك. قالت له هي il s'agit des handicapés et traite de leurs problèmes quotidiens. قالت له هاد كيتحدث هاد الموضوع ديال هادشي اللي كنشوف، كيهضر على المعاقين وكيفاش كيتعاملوا او لا كيف شنو هما المشاكل ديالهم اليوميه، كيفاش كيتعاملوا مع المشاكل ديالهم اليوميه اللي كيواجهوها. بون غادي ندوزو دابا j'observe et je comprends. قالك كي بارل، شكون اللي كيتكلم، شكون هو المتحدث؟ ان غارسون. ان غارسون ا كي ا سا سور او لا ان في بون ضروري هو في المنزل ديالها، دونك غادي تكون سا سور. بون انا خرجتهم ليكم. كي بارل ان غارسون ا كي ا سا سور، الاخت ديالو كيهضر. شكون اللي كيهضر بواحد الطفل او لا ولد. اكي لما كيهضر مع من كيهضر او لا شكون؟ ا سا سور، مع الاخت ديالو. بروبو دو كوا، حول ماذا، علاش كيهضروا؟ à propos des problèmes quotidiens des handicapés، كيهضروا على المشاكل اليومية اللي كيواجهوها المعاقين. quatrième exercice. quel acte de parole et les moyens soulignés exprime-t-il؟ قالك شنو هو الكلام والوسائل اللي كتعبر عليها هذيك الكلمات اللي من تحت، هذيك الكلمات اللي من تحتها السطر. على ما كتعبر il exprime un fait ou une idée، كتعبر على حقيقة أو فكرة. بون غادي ندوزو دابا الدوزيام فراز الدوزيام باج باردون باش نفهمو كتر وهي علاش كيتكلم لنا هاد الدرس. بون غادي ندوزو دابا جو رetiens. قالك pour présenter un fait ou une idée, on utilise des expressions comme c'est, il s'agit de, parler de, il est question de, évoquer, traiter de, consister à, consister en, servir à. قالك باش تقدم واحد الحقيقة أو فكرة كتستخدم تعابير مثل c'est، إنها أو إنه، il s'agit de حول شي حاجة، parler de كيهضر على، il est question de إنها مسألة كذا وكذا، évoquer الاستحضار كذا وكذا كنقصد بها والتتمة. مثلا انت غادي تقول évoquer مثلا évoquer les problèmes de les enfants، مهم بحال هكا. انا هما حيت ديري لنا هنا هادوك كذا وكذا كتعني هاد لي بوين اتسيتيرا. évoquer هي الاستحضار، traiter de لمعاهدات او لا المهم لمعاهدات، consister à و consister en هي كيتكون من او كيتكون على، و servir à هي كيخدم على او لا كيخدم من شي حاجه. دونك غادي ندوزو دابا لجو مونطرين. المهم هادو هما التعابير اللي تقدروا تستعملوهم باش تصوبوا، باش تقدموا فكره او حقيقه. كتستخدموا مثلا الا كيسيون دو. انا غادي نعطيكم واحد ليكزامبل في هاد ليكزارسيس 2 باش تفهموا اكثر. غادي دابا ندوزو للبروميير اكزارسيس ديال جو مونطرين.
Je fais correspondre les éléments de la colonne A à ceux de la colonne B. قالك غادي نقوم بالمطابقة العناصر اللي كاينة في العمود A، هاد العمود A على العناصر اللي كاينة في العمود B. زعما غادي نشوف اين هي اللي كطابقها. مثلا هذه غادي نصل لها بالخط لشي وحده كتطابق الاخرى ديالها. المهم غادي نقراوهم. سيتوياسيون دو كومونيكاسيون، حاله التواصل. هنا اينونسي هي التعبير اولا المهم بحال هكا عناصر التحدث او التكلم او التعبير. هنا عندنا لا بيبليوتيكير ا ان جروب دو جون بينتر. قالك هذيك اللي كتكون خدامه في المكتبه، هذيك اللي كتكون خدامه في المكتبه سميتها لا بيبليوتيكير. بون هاد لا بيبليوتيكير قالك هي كانت مع واحد المجموعه ديال الشباب الرسامين. هادشي اللي كاين. هذيك اللي كتخدم في المكتبه مع مجموعه من الشباب اللي كيعرفوا يرسموا. هنايا واش المهم غادي نقرا لكم هذه مثلا غادي نقرا لكم هذه، غادي نقرا لكم حتى هادو ونشوفوا ان هي اللي كطابقها. مثلا هذه كطابقها. غادي نقرا لكم ثلاثه باش نشوفوا ان هي اللي كطابقها. Le journal de la classe doit aborder des sujets d'actualité. قالك خصنا نغطيو على المجله ديال الفصل بالموضوعات الحاليه، اللي الموضوعات اللي مقترحينها الزملاء اولا التلاميذ. B. Je vous conseille cette encyclopédie qui raconte en détail l'histoire de l'art contemporain. قالك شي وحده كتقول كنوصي بهاد نعطي النصيحه ديالي بان هاد الموسوعه اللي تروي بتفاصيل تاريخ الفن المعاصر، ان هذه موسوعه كتهضر على التفاصيل ديال تاريخ الفن المعاصر. Cet album de photos évoque ma jeunesse. هاد الالبوم ديال الصور كيستحضر الشباب ديالي. دونك هنايا هادي غادي نصيلوا لها خط بهادي محيت هنايا عطاونا ان شي وحده في المكتبه كتهضر مع مجموعه من الشباب الرسامين، وهنايا هي كتوصيهم هذيك اللي كخدام في المكتب وكتوصيهم بلي ان هذيك المجموعه اللي كتروي بالتفاصيل هاد شي موسوعه كانوا كيقراوها، قالت لهم بلي ان هذه كتروي التفاصيل ديال تاريخ الفن المعاصر. دونك غادي نديروا عليها خط هنايا مع بي. بون غادي ندوزو دابا لا دوزيام. قالك une vieille dame à son ami. واحد السيده عجوزه مع الصديقه ديالها. بون غادي نشوفوا ان نختاروا واش ا ولا سي. Le journal de la classe doit aborder des sujets d'actualité. قالك واش خصنا نغطيو على المجال. قالك خصنا نغطيو على المجله ديال الفصل ديالنا بالموضوعات اللي غادي نقدموها. ولا cet album de photos évoque ma jeunesse. هاد الالبوم ديال الصور كيستحضر الشباب ديالي. بون هذه سيده عجوزه غادي تكون ورات الصديقه ديالها واحد الالبوم ديال الصور اللي كان عندها وشافت راسها ملي كانت باقا صغيره باقا شابه ماشي عجوزه. دونك غادي نديرو دو غادي نربطوها مع سي. غادي ندوزو دابا لا تخوازيام. دونك لا تخوازيام هي ديال غادي نشرح لكم. لو بروفيسور ا سي زيليف، الاستاذ مع التلاميذ ديالو قال لهم le journal de la classe doit aborder des sujets d'actualité. قال لهم هاد المجله ديال الفصل كيغطي عليها المجله ديال الفصل او الجريده ديال الفصل كتغطي عليها الموضوعات الحاليه. مثلا في المجله ديال الفصل لما درناش او الجريده ديال القسم لما درنا لها شي مواضيع ممتازه ما غاديش هذيك الجريده ما غاديش تكون زوينه ومعبره. دونك غادي ندوز دابا لا دوزيام اكزارسيس. قال لك je présente 12 faits ou 12 idées tout en précisant la situation de communication. Pardon, la situation de communication. قال لك غادي نقدم واحد الحقيقتين او فكرتين اثناء
تحديد حالة الاتصال. بون انا اختاريت لكم واحد ديالوج غادي نكتبو لكم هنايا، وفيه درت هادشي كامل، درت جوج في اولا دو ديال لي زيدي. بون ها هو الديالوج اللي صوبت لكم. امينه قالت كيسكو tu lis، قالت شنو كتقرا؟ قال ليها علي سي ان رومان اكسترا اوردينار، قال لها واحد الروايه جميله جدا اولا عظيمه زوينه بزاف. امينه قالت له il parle de quoi، قالت له علاش كتكلم هاد الروايه؟ قال لها علي il évoque les traditions marocaines، قال لها كتستحضر التقاليد المغربيه. بون غادي ندوزو دابا لجو انفيستي. قال لك je cherche des faits ou des idées pour les présenter sous forme d'articles dans notre journal scolaire. قال لك غادي تبحث على حقائق وافكار باش تقدمها كمقالات في الجريده ديال المدرسه ديالك. بون هادي غادي ديروها نتوما، غادي تبحثوا على واحد الحقائق وافكار. مثلا غادي تاخذوا من هنا حقائق وديروا ديالوج وتصاوبوا فيهم هذوك الديالوج بحال حوار، وتصاوبوا فيه هذوك الحقائق. مثلا ديروا شي ديالوج يتحدث على ان شي واحد شنو بشاشه في المدينه، شي مدينه شنو بشاشه فيها كوم سا. المهم بحال هكا غادي تحاولوا تصاوبوهم وصافي. بون غادي ندوزو دابا لجو ميفالو. ولا بغيتو صوبوهم لي في الكومونتير، صوبوا لي في ديالوج فيه في و دي في او دي زيدي، وانا غادي نصحو لكم وديوه للبروفيسور ديالكم اولا البروف ديالكم. بون غادي ندوزو دابا لجو ميفالو. قالك pour présenter un fait ou une idée j'arrive، قالك باش نقدم واحد الحقيقه او فكره خاصني tenir compte de la situation de communication، خصني ناخد بعين الاعتبار الحاله ديال الاتصال. وي بيان سور خصني ناخد بعين الاعتبار حاله الاتصال. قالك trouver l'expression adéquate، قالك واش خصني نبحث على التعبير الصحيح. بيان سور ما خصنيش مثلا شي تعبير يكون لقيته انا وقلت غادي نصوبو، خصني التعبير يكون صحيح. مثلا لا بغيتوش تغلطوا خذوا من هاد التعابير نتوما ما غاديش تغلطوا في خطره. بون وي بون سي لا فان دو سيت لوسون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان، وهذا الدرس غادي يديروه لكم في الفرد، وحاولوا انكم تراجعوه مزيان وتتبعوا غير الدرس، وان شاء الله غادي تستافدوا مزيان. وما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد. Allez, au revoir et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.